الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض رب العرش العظيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد وكلنا لك عبد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وإلا تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. لا منجا منك إلا إليك. لا منجا منك إلا إليك. إلهنا ومولانا وخالقنا ورازقنا أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. لك الأسماء الحسنى ولك الصفات
الكريم أذن بالرحيل ولم نقدم مزيد عمل، فرحمتك يا إلهنا أوسع لنا، فرحمتك يا إلهنا أوسع لنا، فاغفر لنا تقصيرنا، فاغفر لنا تقصيرنا، فاغفر لنا تقصيرنا، اجعلنا ممن صام رمضان وقامه إيمانا واحتسابا، اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، فغفرت له ما تقدم من ذنبه، اجعلنا يا إلهنا من الفائزين، اجعلنا يا إلهنا من الفائزين، اجعلنا من عتقائك من النار، اجعلنا من عتقائك من النار، يا ذا الجلال والإكرام، فرج همومنا، نفس كروبنا، اقض ديننا، اشف مريضنا، ارحم ميتنا، اجعل لنا لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا، وعينا دامعة، اجعلنا لك ذكارين شكارين أواهين منيبين يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها، أولها وآخرها، ظاهرها وباطنها، يا ذا الجلال والإكرام، عبادك المذنبون، عبادك المقصرون، عبادك المخطئون، يسألونك مغفرتك، يسألونك عفوك، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اجزهم عنا خير الجزاء، اجزهم عنا خير الجزاء، ارحمهما كما ربونا صغارا، ارفع درجتهم في عليين، ارفع درجتهم في عليين، أسكنهم الفردوس الأعلى من الجنة، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين من اليهود والنصارى والرافضة المعتدين، اللهم أبرك لهذه الأمة أمرا رشدا، يعز به أهل الطاعة ويهدى به أهل المعصية، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر، اللهم اضرب الظالمين بالظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين غانمين، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه، إلهنا
تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله الله أكبر.